النهارده في شاب، يعني مش عايزه اقول هو مش كبير قوي ومش صغير قوي، حد يعني في عمر الاربعينات، هقول انه شاب لانه مش كبير قوي. كلمني وهو ما شاء الله ربنا يبارك، هو دلوقتي من اهم الناس اللي بتعمل خير في مصر ومن اهم رجال الاعمال في مصر. المهم انه كلمني وقال لي انا حياتي كلها اتغيرت بسبب لعبه الشايب. كان حاجه غريبه، لعبه الشايب، كلنا لعبنا لعبه الشايب وكلنا طول عمرنا بنحب لما نتسلى نلعب ونحكم على بعض، لكن النهارده اللي حصل بجد لازم تقف قصاده. يمكن اللي حصل تفتكروه خيال من كتر ما هو ما يتصدقش، لكن قدر يغير في حياة إنسان ويخليه شخص تاني خالص. بيحكي وبيقول لي أنا كنت شاب مستهتر جدا، وحيد أمي وأبويا مدلل، مفيش حاجة بطلبها إلا لما بتجيلي، وبتجيلي أضعاف ما أنا عايز، لدرجة إن كنت دايما بقول هو إيه اللي ناقصني؟ وأنا كنت في الوقت ده مش حاسس برضه بالسعادة، كل حاجة عندي وكل حاجة متوفرة، لكن برضه مش حاسس بالسعادة. وده كان بيخليني دايما أحس إن أنا يعني ممكن يكون في ناس كتير أسعد مني. اتلميت على أصحاب، مش هقول أصحاب سوء قوي، لكن كانوا مبسوطين بوجودي في حياتهم. كنت طبعا بصرف عليهم كويس جدا، وكنت بتقابل معاهم كتير جدا وبعمل كل اللي هم عايزينه، وهم كانوا مستهترين زي بالظبط. كان حياتنا كلها عبارة عن هزار وضحك ومراهنات وبنات ولعب وخروج وفسح وبس، مفيش أي حاجة مفيدة تاني. وكانت دايما أمي تقول لي أنا موجودة في الدنيا عشان أساعدك. حتى لما أبويا كان يعترض على طريقتها كانت تقول له إحنا ما عندناش غيره، سيبه يعيش الحياة بالطول وبالعرض، حتى لو فاته حاجات وتأخر فيها مش مهم، بكرة يعوض أي حاجة فاتته. أنا عشت بكده، عشت بالفكر ده، عادي اي حاجه تقع مني، سنه دراسيه سبتها كله هقدر اكمله، المهم ان اعيش اليوم بيومه ولحظه بلحظه. كنا قاعدين انا واصحابنا زي العاده وبنلعب لعبه الشايب. كان عندنا واحد صاحبنا لما بيكسب ويبقى في حد محكوم عليه بالشايب كان بيحكم احكام صعبه جدا جدا جدا، لدرجه ان احنا كنا بنقول له ازاي تحكم كده، بس كان دايما يقول لنا ده هو دي حلاوه اللعبه، ان انا احكم بالطريقه دي وانتوا تنفذوا. احنا بنلعب عشان المغامره، عشان كل واحد فيكم لما يعمل الموقف ده نضحك ونهزر، لكن لو حد اعترض مش هتبقى ليها لازمه اللعبه. وفعلا كنا بنطبق ده، لعبنا وللاسف انا كنت من الخسرانين اللي اتحكم عليهم بحكم غريب جدا. يمكن كنت شايفه اخف حكم بالنسبه للي اتحكم عليه ينزل الشارع من غير هدوم، وبالنسبه للي اتحكم عليه يروح يخبط على جيران بيته ويقول لهم ان هو جعان ومش لاقي ياكل ولو عندكم اي اكل ادهوني. وكنا بنعمل ده بتهريج، وطبعا بنصور المشاهد دي ونضحك ونهزر ونقضيها هزار وضحك على قد ما نقدر. اتحكم عليا ان انا همسك تليفوني هضرب اي رقم عشوائي، ده كان الحكم، هضرب اي رقم عشوائي، ولو ردت عليا بنت هغلس عليها بكلام، يعني كلام لطيف بقى، واقعد اقول لها ايه يا قمر وايه يا عسل وكلام من الكلام ده، ولو قفلت السكه قفلتها خلاص يبقى انا كده نفذت الحكم. ولو رد عليا راجل افضل برضو اضايقه بالكلام، والراجل طبعا لحد ما الراجل يشتمني واسمع الشتيمه، وساعتها ابقى نفذت الرهان. قلت ماشي يلا بينا، ضربت رقم عشوائي وردت عليا بنت، وانا كنت في الاول فاهم ان لما اتكلم كده هيبقى رد فعلها انها تشتمني او تهزقني وتقفل. اول ما اتكلمت قلت لها الو، ايه الصوت الحلو ده، وابتديت استظرف زي اي شاب لما بيلاقي بنت بيستظرف حتى لو مش عارفها. المهم كلمه منها على كلمه مني افتكرت انها تقفل السكه في وشي، لكن قلت لها بما معناه يعني ده انا لو شفتك انا ممكن اخليكي اسعد واحده في الدنيا، وانا هبسطك وانا هعمل وهسوي، وكلام مش لطيف خالص، وده طبعا بامر اللعبه. اللي فاجعني وصدمني كان ردها لما ردت وقالت لي وانا معاك وموافقه على اي حاجه تطلبها، كل اللي انا طالباه منك انك تيجي في العنوان ده وتجيب اكل لعدد 6 أفراد. بيقول ساعتها استغربت وكنت فاتح المايك وكل اللي حواليا استغربوا، ازاي يعني؟ قلت لها هو ايه الطلب الغريب ده؟ قالت له انا معاك، وعلى فكره انا حلوه وصغيره وعجبك جدا، بس هو ده الطلب اللي انا طالباه، تجيب اكل يأدي 6 أفراد. بيقول استغربت وقفلت وهي ادتني عنوانها
وابتديت انا واصحابي نبص لبعض، اللي يقول لي ايه ده، هي ازاي تطلب كده، وهي مين دي، وايه الجراءه دي، واللي يقول لي دي مغامره ملهاش حل، انا لو منك لازم اجرب. حد تاني يرد يقول بس ممكن يكون مقلب وحد بيعمل فيك اشتغاله. المهم ان اللي حكم عليا الحكم قال ان الموضوع يستحق التجربه، وان انا في كل الاحوال هنزل انا وهم نروح العنوان اللي المفروض انها قالت لنا عليه. وفعلا خدت العربيه وخدتهم ونزلنا، رحنا العنوان للاسف من كتر ما هو صعب حتى كانت الخريطه بتخدنا، ما كناش عارفين نوصل لحد ما وصلنا. بيقول وانا في الطريق جبت اكل كتير جدا، وكنت بجيب حاجات ما اعرفش انا بجيبها ليه. دخلت سوبر ماركت وقعدت اعبي في حاجات كتير جدا، وعديت على بتاع فراخ مشويه، جبت فراخ وكباب وحاجات كتير، ولقيت نفسي واخد الشنط وماشي لحد ما وصلنا المكان. سبت اصحابي في العربيه ونزلت. بيقول لقيت نفسي في حاره ضيقه، حيطان بيوتها كلها شقوق، ريحه المرض والخنقه طالع من المكان. بيقول نزلت من العربيه وانا مش فاهم انا ايه اللي ممشيني في الطريق ده ورايح فين. رنيت عليها، ابتدت توصف لي البيت، وقالت لي افضل ماشي على الوصف لحد ما توصل عند ناصيه، ومن الناصيه هتلاقي البيت بتاعنا. رحت لقيت باب مصدي، وسمعت من جوه صوت عيال عماله تعيط. ساعتها خبطت وفضلت كده لثواني لحد ما الباب اتفتح. لقيت بنت، اول مره اشوف بنت بالطريقه دي في حياتي. ساعتها حسيت ان الكلام وقف على لساني، مش عارف انطقه، حاسس اني متلجم. البنت مش شبه اي واحده انا شفتها قبل كده، بنت وشها شاحب، عينيها مورمه من كتر العياط، حجابها ملفوف باهمال، وملامحها بريئه جدا، ملامحها بريئه لدرجه وجعتني. ومع كده البنت دي كانت فيها حاجه تجذبك، حاجه تخليك مش عايز تبعد عينيك عنها. ولقيتها بتقولي وهي بتخطف الحاجه من ايديا، انت اتاخرت قوي كده ليه؟ ساعتها رديت عليها بابتسامه وقلت لها معلش، انتوا طريقكم طويل قوي قوي، وانا ما كنتش عارفه اوصل، لكن مش مهم، ادي انا وصلت، والحمد لله اني وصلت، ده انت طلعتي تستاهلي التعب. ساعتها بيقول ضحكت وقالت لي بنبره موجوعه ادخل ادخل. دخلت، وبيقول اول ما دخلت جوه البيت شميت ريحه المرض والفقر في كل مكان، ريحه المرض ضربت في وشي. بيقول حتى الفقر طلع ليه ريحه ما شميتهاش عمري قبل كده. شفت ست نايمه على الارض فوق بطانيه قديمه، وشها اصفر وشبه الميته، جنبها عيلين صغيرين واضح انهم توأم او سنهم ما يعديش ال8 سنين. واحد ماسك بطنه من الجوع، والتاني بيبص لي بخوف، وبنتين في سن ال10 سنين او يمكن اكبر شويه كانوا قاعدين على جنب وحاطين ايديهم على خدهم. اول مره كان يشوف المناظر دي، ابتدى يقف يتفرج، وكلهم بينهمروا على الاكل بطريقه مش طبيعيه، وهي عماله توزع عليهم الاكل، وتروح تاكل الست الكبيره اللي نايمه على البطانيه، وتروح تديها الاكل في بقها، وهو واقف يسجل المشاهد دي. بيقول وقفت اسجل لحد ما كلوا، ولقيتها بتقول لي انا تحت امرك في اي حاجه انت عايزها. فانا بقيت واقف مصدوم، ايه اللي بيحصل لي ده؟ قلت لها انا مش عايز حاجه منك. قالت لي لا، اكيد كل حاجه في الدنيا بمقابل، وانت شايف حالنا. انا وافقت لما لقيتك بتتكلم، حسيت ان ربنا بعتك ليا من السما، رضيت ان اتكلم معاك عشان اخواتي كانوا هيموتوا من الجوع. ولقيت امها الست العجوزه عماله تدعي لي، وعماله تقول لي يا ابني انت دعوه ربنا اللي بدعيها من امبارح، استر بنتي وخلي بالك من بنتي، بنتي غلبانه، بنتي شقيت كتير وتعبت كتير، وهي اللي مسؤوله عننا، ابوها مات، ومن ساعه ما مات واحنا اتلطمنا، ساب لها كل دول، هي اللي بقت مسؤوله عنهم، مش عارفه تشتغل يوم و10، لا، اللي يطمع فيها، واللي مره يديها، واللي مره يضايقها، واللي مره يستغلها. البنت ما بقتش عارفه تعمل ايه. انا سمعتها وهي بتكلمك في التليفون، انا ما بقتش سامعه انت بتقول ايه، لكن سامعه بنتي بترد تقول لك ايه. عشان كده في اللحظه دي ما بقتش عارفه اقول لها لا، اصل هقول لها لا ازاي واخواتها هيموتوا من الجوع. بيقول انا وقفت مصدوم، حسيت اني اتشليت مكاني. قلت لها وانا مش عايز منكم اي حاجه، كل اللي انا عايزه ان انتوا تكونوا مبسوطين. البنت بتقول لي بجد، يعني انت فعلا مش عايز حاجه مني؟ يعني انت خلاص جبت الحاجات دي ومش هتاخد ثمنها، ولا ثمنها اللي انا مش هقدر ادفعه لك فلوس؟ قال لها مش هاخد منك اي حاجه، ولو احتجتي اي حاجه ده رقمي. بيقول نزلت من فوق حاسس اني صغير قوي،
وحاسس ان انا ضايع قوي. ياه، ايه ده انا كنت بصرف كم فلوس على حاجات فاشله وعلى حاجات ما فيهاش اي خير، وكنت بصرف كم فلوس على المراهنات والهزار واللعب والتدخين. كنت بصرف على مجموعه من الشباب كلهم لو اشتغلوا يفتحوا بدل البيت 2 و3، لكن عشان كنت عايزهم يبقوا في حياتي كنت بصرف عليهم اكتر عشان افضل انا مميز في حياتهم. اول ما نزلت ورحت عن عربيتي طبعا كلهم يغمزوا لبعض، وايه يا عم وعملت ايه والتجربه كانت عامله ايه، ده انت حتى ما طولتش. انا ساكت ومش عارف اتكلم، انا حتى مش عارف اوصف لهم اللي شفته. حتى لقيت حد منهم بيستفزني، وايه هو انت خايف نحسدك ولا ايه، ما تحكي حصل ايه. لقيت نفسي بتعصب وقلت له اسكت شويه، اسكت انا مش عايزه اتكلم. بيقول مشيت طول الطريق مش عارفه اقول ايه، لحد ما واحد فيهم قال لي في ايه، في حاجه حصلت لك فوق، حد عمل لك حاجه؟ قلت له اللي انا شفته مش عارفه اوصفه بعيني. انا شفت بنت شحبه وملامحها بهتانه، شفت ناس غلابه غلابه بمعنى الكلمه، شفت ناس كل حلمهم انهم ياكلوا بس، هو ده كان كل حلمهم، هو ده اللي انا شفته. والبنت لما طوعتني واتكلمت بالطريقه دي من غلبها وقله حيلتها، قعدوا يضحكوا ويهزروا ويقولوا انت هتقلبها جمعيه خيريه ولا ايه، ايه ده انت طلعت مرهف في الاحساس، وفضلوا يتريقوا عليا. لكن انا في دنيا تانيه سبتهم وروحت. واليوم ده امي استغربت اني رجعت البيت بدري، دي مش عادتي. لقيتها بتقول لي غريب راجع البيت بدري، برضه ما ردتش. دخلت اوضتي وقعدت ابتدي احاسب نفسي قد ايه انا عايش في الدنيا بلا هدف بلا قيمه. انا مفيش حاجه بقدر اعملها ومفيش حد بقدر اسعده، انا بسعد نفسي وبس. وانا فاهم ان دي السعاده مع اني عمري ما كنت سعيد. انا ولا عمري كنت مبسوط وانا مع الشله، ولا وانا بشرب مخدرات، ولا وانا بدفع وبصرف عليهم. كنت ساعات لحظات بحس ان انا مميز وان ربنا ميزني واداني اهل اللي بيدوني اللي انا عايزه، لكن برضه ما كنت سعيد. بيقول ابتديت اراجع كل حساباتي، والكلام ده تقريبا حصل من 10 سنين، كان عنده تقريبا 30 سنة. بيقول من 10 سنين حياتي اتغيرت تماما، بمعنى الكلمة حسيت ان لازم يبقى في وقفة مع النفس، لازم اعرف ان اللي انا فيه مش ده الطريق، وان ربنا جعل من لعبة وهزار رسائل هو وحده اللي اراد بيها ان افهمها، ولو ما فهمتهاش يمكن الفرصة ما تتكررش تاني. بيقول من هنا كانت البداية، غير حياته، غير اسلوبه، ما بقاش الشاب المستهتر، بقى عارف هو عايز يعمل ايه، وابتدى يكتشف ان في جواه جزء كبير جدا من الخير، وانه يقدر يساعد ويقدر يسعد ناس كتير قوي بالفلوس اللي كان بيصرفها في حتت كتير غلط وفي حتت كتير مش في مكانها. بيقول ابتديت ابحث وادور واكلم البنت، وكل شهر اعمل لها مرتب شهري، والبنت حياتها اتغيرت وما بقتش مصدقه ان في حد بيديها حاجه من غير مقابل. ده لوحده كان بالنسبه لها معجزه، هو في كده؟ وكل مره تسالني هو انت عايز مني ايه، هو انت ناويلي على ايه، اقول لها والله ما عايز منك حاجه، والله العظيم كل اللي انا عايزه انك تفضلي في الحياه اللي انا فيها. انا ما حبيتهاش لكن حسيتها رساله من رب العالمين ليا، رساله بتقولي انت جواك حلو بس انت اللي مش عارف ان جواك حلو. وابتديت ابحث عن الخير وتدلني عليه اكتر، وابتديت اكبر الخير ده، وبقت اسره 2 و3 و4، وحسيت ان الموضوع بقى اكبر مني. ابتديت اسال لحد ما قدرت اعمل جمعيه خيريه. الجمعيه دي انا مش هقدر افصح عن اسمها عشان يعني هي بتعمل خير وكل حاجه، لكن انا مش مسموح لي ان اعمل ده. كل اللي انا اقدر اقوله لكم انها من الجمعيات اللي بتعمل خير في القرى الفقيره وفي المحافظات اللي محتاجه وفي المناطق اللي محتاجه، وبتعمل خير كبير جدا. صاحبها الشخص اللي قرر يحكي، البنت اللي ساعدها هي بنت دلوقتي بتشتغل جزء رئيسي جدا من الخير اللي بيحصل، بقالها 10 سنين بتشتغل في عمل الخير. مستواها اتغير جدا، بقت عايشه في بيت ادمي، اخواتها كبروا علمتهم، يعني الحياه اتظبطت جدا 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 معاهم، وكانت دي البدايه. بيقول لي انا عارف ان اللي بحكيه ممكن يبدو للناس خيال، لكن ده اللي حصل لي، لعبه الشايب اللي غيرت حياتي، او بالاحرى ربنا اللي اراد ان حياتي تتغير.